بيه الحج؟ ايش بيه؟ دا يغني رمضان؟ لا تشاقه. شلون يغني رمضان بالله؟ انطيني. باكر يجينا رمضان، لا نرقينا ولا نسوان. لا نرقينا ولا نسوان. للصبح لا حادينا. إله. للصبح لا حادينا. اي والله ما ينامون. عبد ربك يا مسكين. بس شو يسوون؟ يتفرجون مسلسلات. يا مسلم صوم وصلي، خليتك تركي ولي. اصلا كلهم راح يقعدون على التيك توك الليل كله. يا مسلم صوم وصلي، خليتك تركي ولي. يا مسلم صوم وصلي، خليتك تركي ولي. ما ينفعك لو ميتي وهناك وين تولي. حبيبي المطرب، اول شيء عاش ايدك على هاي الاغنية، ثاني شيء حبيبي كل اللي قلته راح يسووه بالعكس. هم بالنهار راح يقضوها صايمين بس نايمين، وبالليل راح يقعدون يفطرون، وغالبيتهم لا صلاة ولا ابد، بس المهم ما ياكل ومقضيها نايم، وبالليل راح يقضوها على مسلسلات كلها ملاهي ورقص ومدري شنو، تمام؟ وللسحور، وورا السحور يقول لك شلون بالفطور؟ شو يقول؟ لقد ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. لا، ثبتت المسلسلات إن شاء الله. راح يطلعوا لك طبعا ما يقتلني غير بس ذول اللي يدزوا لك أول يوم برمضان أصعب يوم، هو نايم مقضيها، يقعد قبل الفطور ب5 دقائق، وما يقتلني غير يقول لك وراحت أول جمعة، وبالأخير يقول لك لقد حان توديع شهر الطاعات. هو مقضيها ما خلى مسلسلة بالشاهد ولا باليوتيوب ما شافها. آخ، يلا يلا العافية عليكم شهر الطاعة. وها أنا ما يموتني غير بس اللي يقضيها السنة كلها يسكر ويجي برمضان يصوم، ومصباح العيد طبعا بس يقول الله أكبر الله أكبر، وين العرق؟ العرق وين؟ الله! وإيش تصير على المحلات؟ ها؟ والله ودادك إيش؟ بس بالنسبة للشهر كان شهر طاعة، وين راح؟ يا معود ربي تشوف.